ليتك معنا تهدينا سبيلا ينفعنا، ليتك معنا ما كنا ضللنا أو ضعنا، ليتك معنا بزماننا يا رسول الله. ليتك معنا تهدينا سبيلا ينفعنا، ليتك معنا ما كنا ضللنا أو ضعنا، ليتك معنا بزماننا يا رسول الله. ليتك معنا نشبع نظرا حين نراك، ليتك معنا ونصلي وراءك نلقاك، ونقبل كفيك ونسعد، ليتك معنا نروي لك عما يوجعنا، ليتك معنا.